ايوه. خبر العالم عن اكلة اليوم. هيدا الاكلة، هيدي الاكلة شيء ما بيشبهه شيء. انت بتحبها كثير هالاكله. كتير بس بحبها. الجيل الجديد ما بيعرفها. هاي الاكلة هي اكله الفقراء، اكله الفقراء عندنا بلبنان، هي اسمها برغل على بندورة، بس بطل في شيء اسمه بقى اكله فقراء البرغل وفقراء. غالي والبندوره غالي والزيت غالي كل شيء والغاز كل غالي. شيء غالي، كله غالي صار يعني. هي عبارة هيدي الاكلة عن برغل وبقلبها بندورة مبروشه وبقلبها بصل وفليفله. هلا بس انا بحط لها سحره عندي لمسات في خاصة. لمسه سحريه عن مرتي ما حدا بيعرفها يعني. يا سلام، فيكم تجيبوا تاكلوا حدا لبن. انا بحب احط على وجهها زيت زيتون. زيت، فيكم تاكلوا زيت زيتون. هلا انا بدي اجربها بشغله، بدي احط عليها دبس الرمان، دبس الرمان لحتى نجربها بدبس الرمان. اعطونا خبز، هذا خبز. اكيد هيدي الاكلة ما بتتاكل هيك يعني بالملعقه او شو اسمه او شيء او كذا. هيدي الاكلة اول شو، شوفوا منظر الصحن، wow. هلا تعالوا معي قرب وروح اسبقيني لاحقك يا سولو. هاي لحمه مش برغل بموضوع. wow روعه. جربها بدبس الرمان، بس ما بحس جربها. بتطلع طيبة. رح اجربها بدبس الرمان يا جماعة. يعني شوية دبس الرمان. هات لنشوف انتوا شو بتقولوا، بتطلع طيبة ولا لا؟ شو اسمها هاي الأكلة ببلدكم؟ يلا بسم الله. wow شي كتير طيب. بنصحكم مع دبس الرمان يا جماعة، اللي بيحب دبس الرمان حب دبس الرمان معه. تابعونا على يوتيوب، قناتي موجودة بال bio، ما تنسوا ال follow وال like والاشتراك بالقناة. فجروا الدنيا والحقونا على اليوتيوب، بنحبكم.